أنا الدكتور روح الله، الرئيس ومؤسس مختبر الحياة. فيديوهاتي الطويلة متوفرة باللغات الإنجليزية والأردية والبشتو والعربية، ولكل لغة قائمة التشغيل خاصة على قناتي في يوتيوب، الرابط في الوصف أو في قسم التعليقات. أما الفيديوهات القصيرة فهي متوفرة أيضا على فيسبوك وإنستغرام وتيك توك. تابعوني وأعجبوا وشاركوا الفيديو من أجل حياة أفضل. دكتور روح الله، CEO and founder of the Life Lab مختبر الحياة. My long form videos are available in English, Urdu, Pashto and Arabic, with each language organized into its own dedicated playlist on my YouTube channel. The link is in the description or in the comment section. My short videos are also available on Facebook, Instagram and TikTok. So follow me and like, share for a better life.